ناس surprise، وبعد عندها مشاركة في معرض العطور هالسنه. إن شاء وبعد الله. في surprise غير عطورها السابقه. نبي نسولف على موضوع، بما انك انت ما شاء الله عليك تحبين السفر والتجول. Yes. لو يالك event راح يكون في العراق، هل راح توافقين انك تروحين؟ يعني Yes، في زي يعني ممكن. في ناس مشاهير، مثلا عندنا الاعلامية حليمة بولند قبل كم يوم اطلقت تصريح ان هي عندها خوف وفهموها غلط. بعد منو في من المشاهير اللي ممكن كانوا مقدم لهم عرض يروحون العراق؟ يمكن اكثر شيء كان موضوع حليمة لما انتشر انه قالت لو 40 مليون يعطوني ما اروح العراق. وبعدها عدلت، يعني اكيد اعتذرت ان فهموها غلط. شوف، الواحد همي لازم يحس بالامان، ولكن انا ما احط قراراتي مبني على الخوف. بالعكس، احب اثبت ان المكان امان والحافظ الله. فبالعكس احضر.